أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله والتين والزيتون وطور سينين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وهذا لقد أرسلنا في أحسن تقويم. سبحان الله ما شاء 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله